انه مثل هذا اللون. لونك لون هذيك اللي ببالك ببالي، وكمان تراب، وانت يعني قليت، يعني انت أنا يعني شفت هذاك اللي بيشوف البنت تمشي بالطريق وي زين. هو هيك، هيك قصدي علي؟ ايه هو قصده عليك هيك. اخ يا الطحان. شو؟ شو؟ ويون كم يدخلنا. مو قلتي لي معناته طبعا طحين. كذاب، هذيك ما سالتك قلت لك عم يكتبوا لي يا طحان، قلت لي طع طحين. لا بس انت سالتني عن القهوة قلت لك طحانة، بس ما كنت عم يا علي يا اخوتي، غلط مطبعي. I'm sorry شباب، والله فهمان غلط، انا قلت هو عم يقول لك قهوة انا بقول له طحينة، يعني طحان. هلا بيقولوا لي انه انا عم علمك هدول الكلمات. والله انا هيك فهمتها، انا فهمتها غلط. لا بس انا ما كنت، انا كنت بقصد طحانة تبع القهوة. انت قلتي لي طبعا. تعال انا اشتريت هذا، لهيك عم بحكي له، لا تاني يتفهم يفهم، ما انا باش تفهموا بلي انا اللي علمتها هاد الصوالح. علمتني هالصوالح يا شباب، قولوا لها.